مظلوم كربلاء يا ابو علي. رحل النبي محمد خير الورى، يا دار قولي يا دار بعد محمد ماذا جرى؟ صيغي لي المأساة كل فصولها، لأصوغ من دمع المحاجر أنهرا. يا دار أي ضلع، يا دار أي ضلع طاهر، ما بين بابك والحي والجدار تكسرا. وبأي زاوية حبيبك محسن من وخزة المسمار خر معفرا. وبأي خد من حرارة لطمة قرطبة لي على التراب تنثرا. قولي يا دار قولي، يا دار ماذا رأت عيناك حين هجومهم؟ قولي وصدي ما يشاع ويفترى. وشفتين يا دار، هل رمت فاطمة بغير خمارها وهي التقى وبها الخمار تسترا؟ هل كنت ناظرة لكسرة ضلعها أم رمت خلف الباب خدا أحمرا؟ مد أضرم في الباب نيران الأسى، أوما توقد قلبك وتفطرا؟ مدهاجموها وهي تدفع بابها، مدت يديها هل رأيت؟ بلى كل شيء شافت الدار. هل رأيت الخنصرا؟ أسمعت يا أبتاه ساعة دفعهم للباب؟ هل كان النداء مؤثرا؟ بل يا شاعر، الدار شاهدة على كل تفاصيل
هذه الجريمة. سمعت الزهرة عندما كانت تنادي يا قوم أنا فاطمة، ما قال أبويا بيت أبو الحسنين بيتي، ما قال في الزهرة احفظوها عقب موتي. وخر يا ظالم لا تسمع الناس صوتي، والحطب خلف الباب ليش مجمع؟ قالها بشب النار، قالت شبه عليك، وارحل يا خاين للعهد للنار تصليك. قالها بطب الدار، قالت ما اخليك، شافت مصر لزمة الباب الحزين. شلون فتح الباب على الزهرة؟ يقول انا ادفع والزهرة تمانع، حتى بانت اناملها من شقوق الباب. يقول رفعت صوتي ضربتها على أناملها، مالت أناملها، رفع صوته وضربه، قلها يا زهرة حجرتك لازم نطبها، حط قوة بالباب يا شيعة وعصرها. فاطمة تنادي يا رسول الله تكون أولي، وانفتح باب الدار والزهرة بالأخمار، لجل الستر لادت ما بين وبين الجدار، نادى على أصحابه وعليهم هجم بالدار، بالباب لادت للستر بضعة نبي، جاها وعصرها فوق وجنتها لطمها، ضلعين كسرها ببطنها ولا رحمها. زينب تشوفها وقامت الدافع علمها، طاحت وطاح الحمل منها مسقطين. شخص قال انا ليش عليت نار على الباب، حركته ودخلنا ولا كان بالاحساب، لقيت الزكية ورا الباب بلا احجار، تنادي يا بويا ولونها الأعراب. قال أنا شفت العجب، وش العجب؟ يقول شفت نور الزهراء غشى بصري، فرفعت يدي لطمتها على عيني. قال أنا شفت العجب، يلا وياي، وجه البتول انضرب وياي. قال انا شفت وجه البتول، شخص قال ورا الباب تلاويت شفيتها، ترى الباب ثقيل وعليها دفعتها، عصرتها وويلا عصرتها لحن مات، واني سمعتها تقلي علما وانا تجاهلتها. انا عصرتها بقهر واسمع ضلعها انكسار، وويلها انا عصرتها واسمع ضلعها، يقول اصفعتها وشفت دم بدي،
أثار الدماء من جفينها الزكية أسبها وكأنها سبية وغريبة تقل لي حجابي وقيلها اش علي سبيت أبوها وبجت يا رسول الله وتحسرت ما حجت سبيت أبوه وتحسرت بس غبيت يا زين المعاني عدوك ترى للبيت جاني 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 سطر لي على عيني وعماني هي سطرني على عيني وعمايا يا هني علامة علامة نشر حزنك على راسي علامة يا ابويا ودمدم عيني علامة يا ابويا ضلت السطرة علامة علامة اجيك وشوف شنه صار بي اي والله اجيك وشوف شنه صار